الترتيب والتنظيم حاجة مهمة جدا في حياة الإنسان، لأنها تخلي الواحد يحس كده إن الحياة جميلة ورايقة. فالنهاردة أنا هوضب الدولاب بناء على طلب وديعة. ميرسي يا وديعة على اقتراحك. أنا عندي سلسلة من الترتيب والتنظيم لأشياء مختلفة في البيت على القناة، فلو حد بيحب التنظيم زيي تقدروا ان انتوا تشتركوا في القناة لو لسه مش مشتركين، وهسيب لينك قائمة بكل الحاجات اللي أنا رتبتها لحد دلوقتي في صندوق الوصف. وخلونا نبدأ فورا. لو تفتكروا فيديو ديكور أوضة النوم هتلاقوا ان انا اتكلمت على الدولاب ده وازاي عملته، وتقدروا ترجعوا للفيديو، وكمان هسيب طبعا لينكات لأي حاجة هيتم ذكرها في الفيديو في صندوق الوصف. الحتة دي أو المنطقة دي جنب الدولاب أنا حبيت إنها تكون walk-in closet أو زي ما تقولوا غرفة ملابس. فغرفة ملابس معناها إن يكون فيها مراية، يكون فيها شماعات، يكون فيها مانيكان. فدي الحاجات اللي أنا حبيت إن أنا أحطها في الكورنر ده، واللي مختصة بالملابس جنب الدولاب. الدولاب زي ما انتوا شايفين هتلاقوا فيه شماعات، هتلاقوا فيه أرفف، هتلاقوا فيه أدراج. هقولكوا على كل حاجة ازاي رتبتها وايه الأدوات اللي أنا استعملتها واللي ممكن انها كمان تنفع في أي دولاب تاني. بما اننا في فصل الشتاء فهدوم الصيف هتلاقوها في الشنطة اللي انتوا شايفينها. معطر الدولاب من الحاجات المهمة، وانا شخصيا بحب استعمل حاجات طبيعية، غالبا بتكون شنط صغيرة زي ما انتوا شايفين، وبيكون فيها لافندر، زهرة اللافندر او اي ورود وازهار او اعشاب ليها ريحة. دي اشتريتها من ايكيا، وهي عبارة عن شنطة قماش وبحط فيها ورود وازهار. لترتيب الإشاربات أنا استعملت الاختراع ده من إيكيا، عبارة عن دواير متوصلة ببعض وفي شماعة من فوق. بالنسبة للإشاربات القصيرة بربطها زي ما انتوا شايفين، أما الإشاربات الطويلة ففي طرف بيدخل في الدايرة اللي فوق وطرف بيدخل في الدايرة اللي تحت، وبكده أقدر إن أنا أشوف كل الإشاربات اللي عندي بنظرة واحدة، وأقدر أختار في وقت قليل. نفس الاختراع ده استعملته في ترتيب الأحزمة، وأنا ما عنديش أحزمة كتيرة زي ما انتوا شايفين. الملابس الداخلية رتبتها باستخدام الشماعة دي اللي فيها مشابك، وكل اللي بعمله ان انا بطبق الاندروير كلهم بنفس الطريقة عشان يكون شكلهم منظم. دي من الادوات المنظمة للدولاب، وانا هستعملها في تنظيم الشرابات. هي بتيجي بأحجام مختلفة، واشتريتها من موقع اي باي. فزي ما انتم شايفين الشرابات يعني مش منظمة قوي، ولكن ممكن تكون منظمة اكتر. فاللي بعمله ان انا باخد كل شراب وبلفه زي ما انتم شايفين وبحطه في مكانه في المنظم. وبكده تبقى الشرابات بقت منظمة. ده قبل وده بعد. اللي انا استعملته في تنظيم الشرابات هو نفسه اللي هستعمله في تنظيم التيشيرتات، ولكن بحجم اكبر. او ممكن استعمل اللي انتوا شايفينه الحاجز اللي بيتحط في الادراج، وده من ايكيا.
ممكن أغير مقاسه بحسب مقاس الدرج. عشان أوضب القفازات استعملت مجموعة من الجيوب متعلقة على شماعة وحطيت فيها القفازات الشتوية. عشان أوضب الهدوم لازم أخرج الهدوم كلها برا وابتدي أشوف ايه الحاجة اللي أنا هحتفظ بيها وايه الحاجة اللي أنا هتخلص منها أو هتبرع بيها. بعد ما خرجت كل حاجة طبعا نظفت الدولاب بمحلول من المية والخل والزيت العطري، والدولاب بحط فيه حاجات تانية برضو، دي مثلا اللوحات اللي أنا رسمتها وأوراق الكرافتنج، فمش لازم يكون كله حاجة متعلقة بالملابس. والباسكت دي هيكون فيها الملابس الرياضية وبنطلون اليوجا. ودي شنطة الاكسسوارات اللي أنا عملتها، منظم الاكسسوارات. لترتيب الملابس في عدة طرق، ممكن ان انا ارتبها بحسب اللون، بحسب النوع، فاحط مثلا الجيبات مع بعض، الفساتين مع بعض، ممكن بحسب الطول. ده مثلا من الفساتين اللي انا ناوية ان انا اتخلص منها لانها ما بقتش تسعدني، فاما ان انا هتبرع بيه او اني هعيد تدويره. وده بنطلون اصبح غير صالح للاستخدام الادمي، فنفس الكلام. ده الجزء العلوي من فستان الفرح لو تفتكروا. احيانا بعلق حاجات مقلوبة، وده لاني بكون لبستها مرة مثلا وكان لسه مش محتاجة انها تتغسل، فعشان كده بعلقها مقلوبة عشان اعرف ان انا لبستها، وعشان كمان ما تأثرش على الهدوم اللي حواليها. وانا قررت ان انا هرتب الهدوم بحسب اللون. مهم جدا في التنظيم ان الشماعات كلها تكون نفس الشكل. ودي قطعة مهمة جدا في الدولاب السنة دي، اشتريتها عشان البرد الشديد، اشتريتها من ايباي. الاختراع ده للناس اللي ما عندهاش مساحة أفقية في الدولاب، فعايزين يعلقوا الحاجات بشكل رأسي. وده اختراع تاني للبنطلونات والجيبات، بعلق عليه البنطلونات والجيبات بعلقها على شماعة الدولاب. الجزء اللي ورا الشماعة أنا هستغله في حفظ مجموعة من الحاجات، فمثلا الشنطة دي المفروض شنطة أحذية، ولكن أنا بحط فيها كل ديكورات المناسبات. والصندوق ده هو صندوق السعادة، اتكلمت عنه في فيديو قبل كده خاص بالريلاكسيشن أو بالاسترخاء، فتقدروا تشوفوا الفيديو لو عايزين تعرفوا جواه ايه. مجموعة من المحافظ، وده باقي فستان الفرح بالجوانتي بالبوكيه، حاجات ما بستعملهاش ولكن ليها ذكرى مهمة وعشان كده عايزة احتفظ بيها. نيجي بقى للأرفف. الأرفف عندي عميقة جدا، فصعب ان انا اشوف الحاجات اللي جوه بسهولة او ان انا اوصل لها، وعشان كده فكرت في الصناديق او العلب او السلال.
دي سلة مثلا عليها فراشات زي ما انتوا شايفين، وانا هحط فيها علبة البرا. دي علبة وجواها بتحط البرا، حتى مناسبة كمان للسفر. وده بشكير. وبكده يبقى سهل جدا ان انا اخرج السلة واقدر اوصل للحاجات اللي جوه. الرف ده خاص بذكريات الطفولة. لو عايزين تعرفوا ده مين تقدروا تروحوا على الانستجرام. ودي باربي عندها دلوقتي 35 سنة تقريبا، كلهم من ايام الطفولة وما زلت محتفظة بيهم. ودي اشغال يدوية كنت بعملها برضو وانا طفلة. والعلب اللي انتوا شايفينها دي كلها معاد تصنيعها. دي علبة فاكهة وانا قعدت تدويرها واستخدامها. المونوكيرات دي انا غالبا ما بستعملهاش على ضوافري، غالبا بستعملها في الكرافتنج. ودي علبة برضو، علبة مناديل قعدت تدويرها واستعملتها في حفظ حاجات في الدولاب. وبكده كل حاجة سهل ان انا اوصلها في الرف. الرف الاخير ده هتلاقوا فيه برضو مجموعة من العلب، كل علبة مختصة بشيء معين، وده بيسهل الوصول للحاجة. فهتلاقوا هنا مثلا انا حاطة مجموعة من الشباشب وكمان منظم للشنطة. المنظم ده فكرته ان انا احط فيه كل الحاجات اللي انا بحتاجها في الشنطة بتاعتي، ولما احب ان انا اغير الشنطة يبقى سهل جدا ان انا اخرج المنظم من شنطة واحطه في شنطة تانية بسهولة من غير ما اقعد ادور على الحاجات. وفي منه الوان مختلفة طبعا، لكن انا فضلت اللون البينك. واقدر ان انا اتحكم في حجمه، اصغره او اكبره. وبرضو اشتريته من ايباي. بما اننا بنتكلم على الشنط، فده منظم للشنط في الدولاب. هو مش مناسب للدولاب بتاعي حاليا، ولكن هو بياخد تقريبا 8 شنط، وليه واجهة شفافة فاقدر ان انا اشوف الشنطة. واستعملت في ترتيب الأرفف التانية الصناديق الكرتون زي ما انتوا شايفين. دي بحط فيها الشنط بتاعتي. وبما ان الصندوق على قد الرف بالظبط، فانا كده استغليت المساحة واقدر ان انا استعمل الحاجة واوصل لها بسهولة. العلب دي هتلاقوا واحد فيه الأدوية، بس الأدوية الخاصة بيا غير أدوية البيت اللي أنا نظمتها قبل كده في فيديو تاني. والصندوق التاني ده هتلاقوا فيه بعض المتفرقات، لمبة العجلة، سيلفي ستيك. وبكده أبقى نظمت الدولاب كله. أرجو أن انتوا تكونوا استمتعتوا بجولة في دولابي، وتكونوا حاسين ان انتوا عايزين تروحوا حالا وتروحوا توضبوا الدولاب بتاعكم. فأرجو ان الفيديو يكون ملهم وتكونوا تعرفتوا على أدوات مهمة في تنظيم الدولاب. يا ترى انتوا كمان لسه محتفظين بألعاب الطفولة؟ ياريت تكتبولي في الكومنت. ولو حابين ان انتوا تدعموا القناة فما تنسوش تعملوا لايك في اليوتيوب وتعملوا شير للفيديو مع الناس اللي تعرفوهم واللي تحسوا انه يهمهم ان هم يشوفوا الفيديو، وتشتركوا في القناة لو لسه مش مشتركين. واشوفكم في فيديو جاي.